بس شنو فوقهم القهوة اللي الله لا يحرمنا منها، قولوا امين. نعمل قهوة بعد الكبسة، ليش؟ عشان صحصح. انا بعد الاكل برخرخ وبنام وبنعاس يا ويل قلبي. بس دي واحدة ثقيلة، غير اعمل 4 معالق ونص. ليش؟ لحمة ثقيلة، عرفتوا؟ اليوم عندي شغل متلتل فبدي اجمع طاقة اجتماعية. المهم انتو كيفكم؟ شو اخباراتكم؟ شو احوالاتكم؟ انا غيرت وضعية هاي القهوة لانه شايفين في شغل هون، فعشان هيك مش قادر ازف لهناك، اقصى حد هيك. بالنسبة لي للنوم تمام اني انام. يوم الجمعة بالنسبة لي بس اني انام. اليوم تخيلوا لي يومين يا بنات ما بنام بالمرة، بالمرة مش عارفة انام. امبارح هلكت، كنت نايمة ساعتين بس، ساعتين تخيلوا، بس نمت ساعتين. روحت على الدار على اساس انه انام. عندي ولاد بنات اختي هسه حالك بالحضانة، شفتوا الحضانة نفسها بالضبط. راح احط لكم موسيقى عشان خلف الكواليس هذا اللي صاير. Is this thing on? I can't tell, 'cause you never reply. They hung gone, am I late? Did I miss the invite? انا ما حدا بعكر صفرتي هسه، أنا بعمل قهوة لو تتفجر هناك. نحط هون. شفتوا؟ يلا نروح. هذا فنجاني. الله الله، فوق ما هم بده يتفجروا هناك مع الولد ويتطاوشوا، وانا هون بعالم موازي. جريت في شرياني.